مرحبا بكم أحبتي بدرس مباشر اليوم. بهذا الدرس راح نقدم محتوى يتعلق بواحد من الأزمنة اللي دائما نواجه بها مشكلة، خاصة بالحديث، لأن هذا الزمن المتحدثين خاصة العرب أو العراقيين عندهم إشكالية عليه بينه وبين present simple. فاني راح نبدي الدرس بالمقطع الأول اللي هو the present continuous أو continuous. present continuous عادة يتحدث عن زمن أو مدة معينة، أو خليني أحكيكم إياها من البداية. إحنا عندنا الأبعاد الزمنية في اللغة الإنجليزية ثلاثة، يعني الماضي، الوقت الحالي، والمستقبل. ليش عندنا إشكالية بهذا الزمن؟ إشكاليتنا بهذا الزمن هو من ترجمته. حقيقة ترجمته احنا نستخدم المضارع المستمر. المضارع المستمر من تسمع هاي الكلمة راح تتصور أنه هو مستمر، في حين هذا الزمن بالتحديد يتحدث عن فتح حركة للشخص باستخدام أفعال معينة ضمن فترة محددة، يعني بها طاقة. يعني مثلا إذا تلاحظ المثال الأول بالمربع الأول، Julie usually wears jeans. عادة جولي تلبس جينز، but today she's wearing a dress. فهذا الاكتيفيتي اللي دا تسويها اللي هي اليوم she's wearing، هذه مو مستمرة حقيقة، هذه فترة محددة. فاني ايضا اقدر اقول he is eating dinner. هل هذا يعني انه هو دا ياكل الدينر كل فترة حياته؟ فاشكاليتنا ويا هذا الزمن تجي بالتحديد لان عندنا سوء ترجمة لهذا المصطلح اللي هو present continuous. how to form it، شلون يتكون؟ هو بسيط جدا، نتحدث به عن فد activity أو فد نشاط معين ضمن فترة الكلام، أو ضمن فترة معينة بالماضي لكن استمر فترة محددة، أو بالمستقبل ممكن أنه يستمر فترة محددة. إذا إحنا نتحدث على فد activity نريد ندل. طبعا هو كليته يعتمد على المود مالت السبيكر، انه هو السبيكر شنو يريد يتحدث بالتحديد، فهو يقصد بهذا الموضوع. فعندك مثلا she is wearing a dress. now she is wearing a dress. further examples: we are walking the dog. احنا هسه نمشي هذا الكلب او نتمشى معه. they are fighting with each other. هم يسوون fight، يتعاركون او يتجادلون فيما بينهم. هل هذا انه راح يستمرون الى الابد؟ لا، اذا الفترة مالته محددة. فاحنا اذا نريد نتحدث باستخدام افعال معينة نسميها الافعال الديناميكية، نستخدم هذا الزمن تحديدا حتى ندل على فد حركة activity ضمن فترة وراح تنتهي، سواء دقيقة، سواء 10 دقائق، سواء ساعة، شيء من هذا القبيل. he is washing the dishes. شنو فرق عن he washes the dishes؟ he washes the dishes هذا الروتين، يعني ممكن هو جزء من عمله. فاحنا إذا نريد نتحدث على شخص what does he do، فنقول he washes the dishes أو he washes dishes. ممكن هو يشتغل بمطعم وهذا عمله روتين. لكن إذا نريد نقول أنه هو هسه دا يشتغل على، فهستونا بالعراقي نقول هستو دا يشتغل أو دا يشتغل على فشي، فنقول he is washing the dishes. بعد ممكن 5 دقائق راح يبدي يسوي اكتيفيتي أخرى. لهذا فهذا الزمن هو محدد بوقت معين قصير وأفعال محددة يسموها الأفعال الديناميكية. نتحدث نفرق بين أفعال الساكنة والأفعال الديناميكية مو هسه، وقت آخر. ناخذ هذه الأمثلة حتى توضح لكم. They are talking on the phones. هم يتحدثون بالتليفون. What are they doing؟ They are talking on the phone. لأنه هذا talking on the phone هو ما راح يستمر كل الوقت، راح يستمر فترة محددة. فحتى ندل أن هذا الشيء دا يستمر فترة محددة. They are fighting with each other. He is relaxing at the moment. It's raining a lot outside. نجي على طريقة تكوينه، من نتحدث عن الاستخدام ويا هي شي اللي موجودة wear, choose, tie and shop. هاي ملاحظات بسيطة جدا تنحذف هذه بالنهاية إذا نريد نتحدث، لأنه احنا محادثة فما راح نهتم بها. wearing, choosing, trying, shopping يعني حقيقة مسألة يعني للمستويات يعني الابتدائية جدا.
احنا اللي يهمنا فرقه عن المضارع اللي موجود حاليا او الوقت الحالي. امثله اخرى: they are opening بالصفحه الثانيه they are opening a store next week. بالمناسبه هذا كتاب كلش حلو، اللي حاب راح انطيه اسم الكتاب، واعتقد متوفر ببغداد، مكتبة اقرأ. يعني كتاب كلش حلو توضيحي جدا لكل المستويات. they are opening a store next week. هسه احنا دا نتحدث opening هو ما صار يعني فتح المتجر، راح يكون بالمستقبل. اذا البعد الزمني ماته مو حالي، بعد الزمني ماته مستقبل. Harry is always lying to his mother. هذا فد activity دائما يسويها. I am cutting some apples. My uncle is writing a novel. Terry is mopping the floor. My mother is baking us a cake. فهذه كلها activities احنا نسميها dynamic، لأن الأفعال مالتها هي dynamic: opening, lying, cutting, writing, mopping, baking. هذه كلها أفعال حقيقة يسموها أفعال ديناميكية، يعني مو ساكنة. الجزء الأخير اللي أحب يعني أذكره مثلا شنو الفرق بين state verbs و action verb أو static verbs and action verbs. action verbs اللي بيها حركة، مثلا reading, walking. فأقدر أقول I read every day. I am reading right now. فرق بين I read every day هذه habit، يعني عادة أي عادة يسويها الأشخاص نستخدمها فعل present simple، وهو أكثر زمن يستخدم present simple بالسرد القصصي. I'm reading right now ممكن أنا بعد ما أقرأ فد شوية. state verbs or static verbs هي الأفعال اللي ما نقدر نضيف لها جزء حركي، لأن هي أفعال يسمونها mental state تدل على فد حالة عقلية. مثلا I own 2 cars، بس ما أقدر أقول I'm owning 2 cars. I own 2 cars. فهذه الأفعال يسموها mental state أو static verbs. هذا كان شرح بسيط له، واللي مهتم باقتناء هذا الكتاب أقدر أعطيه صورة للكتاب حتى يأخذه، أو هو موجود أصلا أونلاين.